السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي. نتمنى تكونوا بصحة جيدة وكل شيء بخير وعلى خير. ونتمنى الفيديو ديال اليوم ينال إعجابكم. الفيديو ديال اليوم في قناة طيور التاهلاوي تشوفوا الطبيعة ديال البلاد. هذه مدة دابا ديال عامين ما جيتش للبلاد، وإن شاء الله غادي ندير لكم واحد الفيديو يكون زويون شوية باش تشوفوا الطبيعة وتشوفوا الدنيا عندنا هنا كي دايرة، ونتمنى يعجبكم. ومازال ان شاء الله غادي ندير فيديوهات اخرين ان شاء الله اخرين وفرجه ممتعه اخواني اخواتي. وما تنساوش تدعمونا في القناه، وراه الدعم ديالكم هو اللي كيخلينا نبقاو ديما متواصلين وكنديروا فيديوهات اخرين ونديروا فيديوهات ان شاء الله بزاف. شكرا لكم بزاف وفرجه ممتعه، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله اخر. نتمنى تدعمونا اخوتي، دعمونا.